هاي زينب، مات اخوك؟ ووين فاتحته تصير وين قبره؟ تدفنونه بصف ابوك؟ نريد نوصلكم يا زينب حتى نقرا الفاتحة، ولو يوم تأخرت لن بلغوني البارحة. ما حضرت بيوم تشييع الولي، واني محضر عمامي وكل هلي. قلنا ندخلكم عراضة لأن يستاهل البيرغ، واللي يهوس ما ينقدون العشاير. حسين شيخ على الضماير، خلى صيت الكربلة وخلد العاشر، ومن عطش دين الله رواب المناحر. حتى نعرف قدر باكر، وحتى نسوان المحل الخلفن أطفال ما تعرف حسين، بقن يتحسرن العاجر. هاي زينب، وين فاتحته تصير؟ نريد نوصل حتى يرتاح الضمير. شنو ما مدفون لي هسه الولي؟ يعني ما اروح العلي؟ يلا متوجهين احنا الكربلة نحسم امرنا، وراح نمشي لحد ما يخلص عمرنا. ولو احنا من الطفولة نسأل لحد ما كبرنا، شنو معنى حسين مات واحنا عشنا؟ وردنا نستوعب الفكرة وما قدرنا. حسين أكبر من نحصره بشهر واحد، حسين مات وبعد خالد، حسين مات وبعد خالد.